السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعين قناة وصفحة الورشة على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. النهاردة إن شاء الله هتكلم في موضوع مهم جدا، بس خلوني في الأول أشكركم. إحنا وصلنا في الصفحة ل 71 ألف متابع، وإن شاء الله في انتظار سماع خبر كويس جدا بالنسبة للصفحة في الأيام الجاية دي، ادعوا لنا بالتسهيل بإذن الله. كمان القناة الحمد لله وصلنا 42 ألف مشترك، وفي انتظار المزيد، والحمد لله على تفاعل كويس في الفترة دي، وأنا بشكركم لأن ناس كتير لبت الدعوة لما قلت يا جماعة لو سمحتوا اللي عندي على الفيس يدخل كمان يشترك على الصفحة عشان نعادل الكفتين. احنا دلوقتي عندنا 112 ألف متابع، 71 على الفيس أو 113 و42 على اليوتيوب. فده فضل من ربنا سبحانه وتعالى، ما كناش يعني نطمح ان احنا نوصل لكده، ولكن فضل ربنا كبير. يلا بينا نبدأ الفيديو بتاع النهارده. بعد الانترو ان شاء الله هنتكلم في موضوع مهم جدا عن الحالات اللي لازم افصل فيها الثلاجة بتاعتي فورا تجنبا لحدوث مشاكل اكبر. اهلا بكم تاني. قلت في الانترو ان شاء الله هتكلم عن الحالات اللي لازم افصل فيها الثلاجة بتاعتي فورا وبدون تردد. اول حاله من الحالات اللي لازم افصل الثلاجه بتاعتي لو الثلاجه عاديه او بابين، سواء ديفروست بابين او باب واحد، اللي لازم افصل فيها الثلاجه فورا بدون تردد. لو انا بستخدم آلة حاده عشان اطلع اكل من الثلاجه، لحمه او اي حاجه، وخرمت الفريزر، في الحاله دي لازم افصل الثلاجه. طلع غاز عليا وعرفت ان انا خرمت الفريزر، لازم افصل الثلاجه. ما تحاولش تعمل اي حاجه تاني، يعني ما تحاولش تسد الخرم ده وتتوقع ان الثلاجه ممكن تشتغل. لا والله، ما فيش عفريت هينزل من يشحن لك الثلاجه بتاعتك ويرجعها ويلحم الخرم ده. لا، لازم افصل الثلاجه فورا، لان اللي بيحصل هنا ان الفريزر بتاع الثلاجه منطقه سحب وفيه ميه، فالموتور بتاع الثلاجه هيسحب اللي موجود في الفريزر من الميه دي، وهيختلط بالزيت بتاع الموتور، وفي الغالب لو سبت الثلاجه الموتور بتاعي هيتحرق. فعشان اتجنب ان ادفع مبلغ كبير، لازم اول ما اعمل الحركه دي افصل الثلاجه. الفتحه اللي حصلت في الثلاجه دي هي طلع منها خلاص غاز الفريون، وغاز الفريون مش هينفع يكون بديله الهواء ولا الميه اللي هتنزل، وبالتالي مش هيحصل حاجه جديده لو سبت الفريزر. لو انت خايف تقول لحد ان الفريزر اتخرم سواء كنت ست بيت او كان حد في البيت وخايف يقول ان انا خرمت الفريزر بتاع الثلاجه، فاللي يحصل ان طبيعي اي فني هيجي هيلاقي الفريزر مخروم وهيقول ان الفريزر مخروم، عشان اكيد مش هيوقع نفسه بمشكله. وبالتالي فتيجي منك احسن او تيجي منك احسن، ونتحمل بقى المشيتين اللي هناخدهم وخلاص عشان نحافظ على موتور التلاجة. دي الحالة الأولى اللي لازم أفصل فيها التلاجة بتاعتي فورا بدون توقف، وما استناش حتى لما الغاز يطلع. يعني خلاص أنا عرفت إن أنا خرمت الفريزر، لازم أفصل التلاجة بتاعتي واستدعي فني يعمل لي حمل الفريزر أو يغيره، ويرجع يفكي التلاجة، يعني يعمل لها تفريغ وإعادة شحن من أول وجديد. الحالة التانية اللي لازم أفصل التلاجة بتاعتي فورا هي حالة انقطاع التيار الكهربي المتكرر في نفس الدقايق أو الساعات. يعني مثلا في صيانة، فأنت لاحظت إن الكهرباء راحت، بعد دقيقة بالظبط الكهرباء جت، شوية والكهرباء راحت، شوية والكهرباء جت. في الحالة دي لازم تفصل التلاجة بتاعتك، لان هنا في تاثير كبير جدا بيتم على الموتور بتاع الثلاجه. هتلاحظ انها لما تروح وتيجي في نفس اللحظه موتور الثلاجه ما بيقومش بسبب الحمايه، لكن لو الحمايه مش ولا بد فده هيتاثر على ملفات الموتور بتاع الثلاجه، وبالتالي ممكن تخسر الموتور بتاع الثلاجه بتاعك بسبب العطل ده، اللي هو ان الكهرباء عماله تروح وتيجي. كمان ممنوع عبث الاطفال في الفيشه بتاع الثلاجه انه يحطها ويشيلها، لان ده برضو الريلي والاوفرلود اللي محطوطين على الموتور المفروض انه مش هيقوم الموتور، لكن في خطر ان يكون فيهم مشكله في ملفات الموتور على طول تتحرق، لان الموتور بتاع التلاجة مش متصمم ان هو يشتغل ويفصل في نفس الوقت. لازم بيكون في فتره، اللي هي ان الاحمال اللي موجوده جوه التلاجة، احمال فريون ما بين الضغط العالي والضغط المنخفض، يحصل لها تعادل، فخطر انها تشتغل في نفس الوقت ومش هتشتغل. في الغالب الموتور هيزن ومش هيقدر يشتغل. دي حالة تانية من الحالات اللي لازم أفصل التلاجة بتاعتي فيها فورا. كمان حالة انخفاض الفولت، لما ألاحظ إن الكهرباء عندي ضعيفة وموتور التلاجة بيشتغل بصعوبة أو مش قادر يشتغل، ودي تقدر تلاحظها من سرعة المروحة لو إحنا في الصيف، وفي الغالب انخفاض الفولت ده بيكون في فصل الصيف. انخفاض الفولت كمان ممكن يحصل بسبب حاجة طارئة، زي مثلا ان عندي حد بيشتغل جنبي في اللحام، بيعمل حاجة، جايب مكنة لحام وبيشتغل، عندي حاجة بتستهلك كهرباء كتير بتحصل في الوقت ده، فهتلاحظ ان الكهرباء عندك في الشقة بتخف،
او في عطل في المحولات او في اي حاجه عملت انخفاض للفولت او للتيار الكهربي، في الحاله دي كمان لازم تفصل التلاجة بتاعتك لحد ما يرجع ينتظم الفولت من تاني، وتحس ان الكهرباء رجعت تشتغل بكامل طاقتها، والا كمان ممكن تخسر موتور التلاجة وانت في غنى عن الموضوع ده. الحالة التالتة أو الرابعة كده، احنا مش عارف حتى دخلنا في الخامسة كمان، اللي لازم أفصل موتور التلاجة فيها أو أفصل التلاجة بتاعتي حالة انعدام التبريد. يعني أنا ملاحظ إن التلاجة بتاعتي بتشتغل لكن مفيش تبريد. مش هيحصل برضو إنك أنت هتسيبها شوية وتشغلها ممكن تشتغل تاني، لا، هنا في مشكلة. طالما أنا خلاص لي ساعة مشغل التلاجة مفيش تبريد في الفريزر، مفيش تبريد في الكابينة، ده كده معناه إن في مشكلة، وانا لازم اشوف المشكله دي. ففي الحاله دي لازم كمان افصل التلاجة بتاعتي، ما دام التبريد منعدم داخل التلاجة لازم افصل التلاجة. حاله من الحالات كمان اللي لازم افصل التلاجة بتاعتي ومده ما تقلش عن 4 ساعات، في حاله نقل التلاجة من مكان لمكان تاني. وانا يمكن هنا في القناه عملت فيديو عن الطريقه الصحيحه لنقل التلاجة بتاعتي من مكان لمكان تاني، والطريقه الصح اللي ما اخسرش التلاجة بتاعتي. لكن لو انت نقلت التلاجة وشغلتها بعدها على طول، فوارد جدا يحصل سدد في دايرة التبريد في ماسورة الكابيلاري اللي وريتها لكم قبل كده في الفيديوهات، واللي قلت لك ان اي نقطة زيت كفيلة انها تسد التلاجة. عشان كده بنقول لازم نقلت التلاجة من مكانها لازم برضو تفصل التلاجة، ولازم تفصل التلاجة لمدة ما تقلش عن 4 ساعات عشان يستقر الزيت ويرجع تاني في مكانه في موتور التلاجة، وما يكونش يتحرك في الدايرة بتاعتي ويسبب لي مشكلة بعد كده. من الحالات برضو اللي لازم افصل فيها التلاجة، وخصوصا هنا هتكلم عن التلاجة النفروست، واللي دايما بنلاقي شكوى منها في موضوع ان التلاجة بتبرد في الفريزر كويس لكن التبريد تحت منعدم. لو لاحظت ان العملية دي بتزيد، يعني التلاجة بتقل كفاءتها يوم بعد يوم، فانت كده مستني ايه؟ هو هنا في الغالب في التلاجة النفروست بيكون في مشكلة في دايرة الإذابة، فعندي الفريزر بيتكون عليه تلج، التلج ده بيتكون كمان على المروحة بتاع الفريزر. واللي بيحصل هنا ان هيفضل التلج ده يبقى كثيف لحد ما يوقف مروحه الفريزر، لان انا معالجتش المشكله الاساسيه اللي في الغالب هتكون عطل في احد مكونات دايره الاذابه، سواء كان التايمر او السخان او السيرموفيوز او السيرموديسك. وحاجه من الحاجات دي هتكون تالفه هي اللي عامله لي المشكله دي. لو انا جبت فني وفحص لي التلاجه بتاعتي اكيد هيوصل للعطل ده بسهوله، وهيجنبني ان انا ادخل في تكاليف اكبر. يعني انا مثلا عندي سخان من السخانات بايظ، او عندي سيرموفيوز بايظ حاجه ب 15 جنيه ولا ب 20 جنيه، وانا رحت مشغل التلاجة بتاعتي، هتاخد كمان معاها المروحة، لان التلج هيخلي المروحة لما يتكون حواليها يا اما هيكسر ريشة يا اما المروحة نفسها هتبوظ، وانا كده هتكلف تكلفة اكبر من اللي كنت اتوقع. دي في الغالب هي الحالات اللي لازم افصل التلاجة بتاعتي فيها، وما استناش لحد ما اجيب فني. لازم افصل التلاجة الاول وبعدين استدعي فني اذا كانت حاجة من الاعطال اللي انا قلتها. لكن لو حاجة طارئة زي انخفاض الفولت، زي الحاجات اللي احنا ذكرناها، نقلت التلاجة، الكلام ده، لا، افصلها لمدة من الوقت وبعدين شغل التلاجة بتاعتك. اتمنى يكون الفيديو بتاعي النهارده مفيد، وشكرا لكم واشكركم تاني على متابعتكم، وان شاء الله هستناكم المتابعين اللي على صفحة الفيس ينوروني كمان على قناة اليوتيوب. وبشكركم تاني على العدد اللي احنا وصلنا له، واتمنى ان حضراتكم تعملوا مشاركة الفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس اللي تستفيد بيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.